صباح الورود والأزهار والازدهار والسيارات، صوت السيارات والبحر والأجواء الجميلة. شوفوا فقت اليوم ولقيت وصلني ورد، حسيت هي مكافأة لتعبي امبارح الصراحة. كيف بدي اقول لكم، يعني انتو عدوا معي من الساعة 7 الصبح للساعة 12 بالليل. 12 بالليل، مش 12 الظهر لا 12 بالليل. okay so انتو عدوا كم ساعة تصوير. امبارح قضيت يوم كامل تصوير، حسيت هدول الورد هيك مكافأة، ما بعرف. فقت لقيتهم واصليني بس ما بعرف من مين. خلينا نشوف انا وياكم، عن جد صدقا ما بعرف من مين. وين بدي ثبت التليفون يا الله؟ ما بعرف وين بدي ثبت التليفون، خايفة يوقع. استنى استنى هلا بدبر الامور وبجيكم. okay guys ثبتت التليفون وهلا هي ليكو الطيارة مبينة على الازاز وراي، هي قدامي. okay هدول الوردات دقيقة خليها تروح. bye bye طيارة. okay هدول الوردات اللي وصلوني وفيهم رسالة، دقيقة اوريكم. هي الرسالة موجودة فيهم بس ما فتحتها، بدي اعرف بس من مين. okay مكتوب منورة ام جبل محور الكون. محور الكون، انا محور الكون يا اخ. بس من مين؟ ما عليها، ما عليها اسم. محور الكون كان لازم تكون اغنيتي انا محور الكون. لا كان لازم تكون اغنيتي بدال انت مش محور الكون انت، لا لازم تكون انت مش محور هالكون انا الكون بذاته. او لازم تكون انت مش انت، لا اذا انت محور الكون انا الكون بذاته. قوية، بس خلص نزلت الاغنية ما عاد فينا نعدل عليها. انتوا هيك بعدلوها بمخكم. okay thank you كثير على الوردات، والله حسيتهم هيك مثل كانه مكافأة الي والله. thank you so much، بس ما بعرف من مين، كان لازم اشكر بالاسم بس عن جد ما بعرف من مين. وريحتهم كثير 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 طيبة. okay انا امبارح من التصوير، يعني تصويري كان طول اليوم. okay فتوقعت انه اليوم ما اقوم من الفرشة اصلا، ضل هيك طول النهار، بس الحمد لله عندي هيك شوية نشاط. بس اليوم للاسف شوي برد، يعني مش برد كتير بس هيك في نسمة برودة. وايه والله وهيك ماما امبارح اليوم عم تقلي ما شاء الله عشان في حدا منزل لك فيديو عم بدعيكي لعنده زينب الشرعي. يعني ما معقول نعرف انه بيسان صارت ببيروت وما نستضيفها على طريقتنا الخاصة. اطلب من كل حدا عايش بلبنان وبحبها لبيسان بس يعمل لها mention على هيدا الفيديو. علينا لانه اول ما ترد حنعزمكم نهار السبت لنقضي احلى الوقت معه. ما تنسوا السيف نهار السبت حكفي اسمع اغانيها بتضل معلقه براسي. يا لكل محل، هذا مو محلي. يا عمري اهل بيروت. شوفي ليكو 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 يا يا عمري يا لازم تروحي بيسو، لازم روح. انا هلا يا جماعة امبارح كمان شفت فيديو، تتذكروا وقت عملت لكم ال story تبع عم بيشغلوا اغنيتي وهيك بالشارع، فهن ما كانوا بيعرفوا اني انا هون بهذا الاوتيل اصلا، ما حدا بيعرف. ف وهن شغلوا اغنيتي لما صورت ال story عرفوا اني انا هون، فصوروا لي امبارح فيديو تيك توك هون، ما بعرف وين بالضبط هون، فصوروا لي امبارح فيديو تيك توك وانه بيسان وتنورينا وهيك. اهل لبنان يا عمري انتو thank you so much يا اخ، والله بتفرحوني كثير كثير. خلص رح اجي لعندكم، انا بقبل الدعوات، يعني رح اجي لعندكم اكيد وازوركم ونشوف بعض. thank you so much. خلصت جيم، على اساس اصور لكم بالجيم، نسيت نسيت وحياة الله نسيت. المهم بدي بلش اكل صحي، فحاكل فليفلة، صرت احب كثير الفليفلة. بس اللي بعمله مثلا انا شفت فيديو على تيك توك، افتح عينه على تيك توك نشوف اشياء غريبة بيجي بعملها بتطلع خربانة. يعني بتكبس هاي، بتكبسها هيك، اي اي والله بتكبسها هيك بنشال كل شيء، بعدين خلص بتقصها انت على راحتك. يعني هيني كسرتها في ثواني برجع لكم. okay بس خلصت. المهم بدي اعمل سلطة فليفلة. هي مش سلطة، هي بس عبارة عن فليفلة، فليفلة حلوة كل الألوان، بس هلا ما عندي إلا orange وأصفر ما عدا الأخضر، لأن ما بعرف هيك سارة قالت لي هدولك لهم طعمة يمكن، وهي لها طعمة. بالنسبة لسارة وينها؟ سارة نايمة. بالنسبة لفيديو اليوتيوب حينزل كمان شوي، خلص هلا عم نشتغل عليه. بس والله امبارح ما قدرت، كان عندنا event وكان عندنا تصوير وكان عندي مليون شغله، يعني ما قدرنا نعمل شيء، ما يعني حتى فيديو اليوتيوب ما راح اخلصه. ايه المهم الصيطة يا سلام. اوعى تفكرون انه انا هيك بقص، لا انا بقص احسن من هيك، بس انا هلا لان ما عندي سكينة. شو هاد؟ ليه هيك الطنجرة؟ طبت على السريع. خليني نشوف طنجرة ثانية وين حاطينهم. يعني أول مرة بفتح الخزانة. يا سلام يا سلام. شو عندنا هاي؟ شو اسمها؟ زبدية؟ عندنا زبدية؟ الكويت زبدية ولو؟ حاول ما تقدر. يا سلام يا سلام يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، فنان فنان حياة امي فنان. المهم بعملها هيك، بعدين بقص الصفرة كمان نفس الشيء. بحط زيت زيتون، بحط زيت زيتون، زيت زيتون هيك، بحب انا زيت زيتون، بغرقها ورشة ملح. احلى اكله واطيب اكله واخف اكله بدون شيء هيك مستحيل اكلها، لازم مع زيت زيتون ولازم مع ملح. بس والله اسالوني بما انه قاعد عم بطبخ. لا ما هو شوفي، يعني انا ايش وزني واطلع انه انا كثير ضعفان، تيجي تقولي لي انه انا سمنان؟ هذا ما يجي، هذا انت عم تزتي حكي، بدك تكئبيني. بس انا نحفان 6 كيلو. okay يمكن نحفان عضل، بس انا نحفان 6 كيلو. بتعرف شو يعني 6 كيلو؟ وزني والله كثير، وهي شو ما عم بلعب لا رياضه ولا شيء من الاكل. تخيلوا انه من ورا مشاكل المعده اللي عندي، حس حالي صار قاعد بسولف وبطبخ. من ورا المشاكل اللي عندي، مشاكل المعده، اكتشفت انه انا اذا باكل بالليل او انه قبل ما انام بشيء تقريبا 6 ساعات، 7 ساعات، 8 ساعات، لهالدرجه، انه اذا باكل لحمه او fat معدتي بتضل توجعني لثاني يوم. فقررت انا انه من يوم ورايح بالليل ما اكل لحمه، ما اقرب على اللحمه، حتى لو فيني ما اتغدى لحمه بلاها، يعني حاول انه اتغدى لحمه لو بدي، و يعني بالليل اذا كثير جوعان باكل سمك. هذول خربانين؟ لا تمام. ايه فقررت هالقرار، بس من يوم ورايح حقضيها، حتشوفوني كثير عم باكل فلفل ملونه، كثير بحبه والله كثير بحبه. يعني فانا مش نصحان، انا فقط ضعفان وتعبان قليلا من ورا البيت، والله تعبان كثير صراحه مش قليلا. في كثير اشياء بدها تنعمل وانا كثير تعبان، بس يلا كله انا عارف النهاية، حشوف النهاية. بدنا نحط شوية ملح، ما تكتروا يعني، شوي نقطة يعني، ما تكتروا، أنا بحب كتر. حركها شوي. يا سلام الإبداع. إيه هون ما في ملح. الصحي إنه ما تحطوا ملح، ها؟ أنا كثير بحب الملح، يعني أنا إذا بدكم على اللبنة بحط ملح. على المنقوش بحط ملح، في عشق الملح. اوف طيبة، اوف والله طيبة. كان ناقصها بندوره. بس والله طلع لي كتلة ملح، حمضت ملحت والله. بعد كل شيء حكيته كله عم بيسألني وين سارة، وين سارة مختفي، وين سارة، وين سارة، وين سارة. سارة نايمة، تعبان اليوم، فقت الصبح كثير بكير ورجعت نامت هلا من شوي. قلت لها خلص انا لما اخلص جيم بيجي بدي اخلص الفيديو اليوتيوب فيقة. طيب والله عملوها ها للعزبية. شوف كيف شكلها بشهي وحياة الله. اي حدا عزابي. انا عارف انك انت هلا بتتغالظي انه انا نطيت من فوق الجبل من الحكي، بس يعني جبتيها صح. حتشوف فيديو اليوتيوب حلو. نطيت نطيت. مساء الخير سناب شاش، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بعرف اني مختفيه اليوم، اليوم كان عن جد بيجاما day، يعني امبارح كان ربع بيجاما day، بس صار شيء وانا كيف متمالكه اعصابي ما بعرف. والله عم لمهم، والله لميتهم كلهم والله. خوفتني، فكرت عنكبوت. مهضوم. يعني والله حلو. Sorry تزحلق. أنا عايشة مع طفل. تنظيف مسابح تنظيف. منيح انه عم بينظف. غيث في منهم غرقوا بالمسبح. غرقوا؟ يعني نزلوا لتحت. غيث الجناني مو كان هون قبل شوي ينظف؟ ايه. No comment. No. غيث bye للأبد. Bye. Okay guys، صار لي زمان بدي اعمل الشيء اللي بدي اعمله اليوم، بس عم بتكسلن، okay؟ بس في شيء انا وغيث عم نعمله صرنا من اول ما تزوجنا، عم نجمع شيء، okay؟ و it's so cute، وهي حتضل ذكرى، okay؟ عم نجمع شيء ذكرى لإلنا نحن الاثنين. فقلت ليش ما انا بروز هالذكرى؟ هلا بتفهموا، okay؟ فانا جبت برواز هاد، okay؟ ما بعرف اذا وصلتكم فكره. صار برواز عليه مثل map او بلد، تمام؟ فرح افتحها، افتحها مع بعض، وراح لكم شو الشيء اللي انا وغيث من اول ما تعرفنا، مو من اول ما تعرفنا بعض، من اول ما تزوجنا عم نعمله، عم نجمعه. Okay، so هاد هو ال frame وفي فتحة من فوق. Okay، so الشيء اللي انا وغيث عم نجمعه من اول ما تزوجنا هو تيكتات الطيران لكل البلدان اللي سافرناها. تخيلوا انه هدول كل التيكتات اللي سافرناها بحياتنا، اي سفرة، اي سفرة بتتخيلوها موجودة هون، من سفرات اليوم ليومين، شو ما بدكم موجودة هون. يعني حتى كروت السفينة موجودة، okay؟ وقت رحنا على السفينة، كل شيء عم نجمعه. كان قرار اخذناه انه تعرفنا على بعض، قلنا بس نتزوج انه رح نجمع تيكتات طيران مع بعض، لانه نحن الاثنين بنحب السفر. Okay، ما بحب الطيارة بس بحب السفر، وانه رح نسافر العالم مع بعض. فجمعنا all the tickets، وقلت لازم نجيب برواز ونحطهم ببرواز مشان تضل حلوه، ونحطها بشي مكان بالبيت. Okay، فجبت هذا البرواز، طلبته اونلاين، وهلا رح بلش بال tickets. So عندي هون تيكتات صغيره، small tickets. Okay، فححطهم. او حط الكبار بالاول، انا بحس الصغار رح يضيعوا. وي okay so هاي اظن، لا wait، كيف بدي بلشها؟ بلشها من تحت، بلشها من تحت. okay هاي وين كانت؟ هاي لوس انجلوس، يعني هاي غيث بصراحة، انا ما رحت على LA. okay هاي ما ticket، وهي ما ticket. okay هاي لندن، cute، يو كثير حلوة. غيث تعال شوي. okay قد ايه حلوة، كثير حلوة طلعت. it's so cute. تخيلوا انه هي رح تضل معنا العمر كله ونحن عم نعبي بال box. How cute is this? So هي Air France، هي وقت احنا babe look. يا سلام والله حلوة. نحن ما خبرناهم من قبل، نحن عم نجمع من اول ما تزوجنا جمعنا هدول. بس هيك حيكونوا؟ بس هيك؟ شو بس هيك؟ انه ورا بعض قصدك ولا بيتفرضوا ولا؟ يعني هيك. حلوة. حلوة يعني هي. هدول baggage، انا ما عم حط ال baggage. okay هي اظن سيشلز. طب هدول كيف بنشالوا بعدين؟ I think بتنفتح من هون. Okay okay. ليه بدنا نشيله؟ بس انت شيكي، بدك من دبي للمكان، لان في من مكان لدبي. نحط كل شيء. كل شيء، okay، كل شيء سفرات. كل شيء سفرة، كل شيء كل هدول سفرات؟ كل هدول سافرناهم الحمد لله. كل هدول سفرات؟ كل هدول؟ يعني حتى هدول ليه؟ كل هدول سفرات؟ نجيبك. دعون هدول. هاي الأردن. هون عندك وين؟ شو هاي، لوين كنا مسافرين هون؟ ايه مالديفز، موسكو. هاي وين؟ هاي الرياض، هاي جدة، هاي تعال حط معي قطر. تعال. so انا كلي انا مبهدل عشان هيك. هاي هاي مشقوقة. هاي مشقوقة، خلص حطي وحدة ثانية عادي. ما في كثير منك. هاي ما في داعي، هاي لأن هاي شو؟ ايه في منهم baggage وهيك. هاي كمان. هاي شو؟ هاي ticket كمان. okay هاي وين؟ okay نكمل. شو اكتشفت؟ هاي شو؟ صالون. هاي وين؟ هاي Turkish Airlines، تركيا. هاي Turkish. هاي شو؟ صالون؟ هاي اسطنبول. شو صالون؟ اسطنبول، بس فيها شو اسمه، حطيها. هاي حطها. ها؟ هاي حطها؟ هاي شو اسمه، لا. انا حطيت وحده مثلها. ايه في عندك هون اسطنبول. اسطنبول. هاي هاي شو؟ قربيها شوي عشان okay. هاي شو؟ هاي السعودية. هاي قطر. هاي الله طلع شكلها كثير حلو. قطر. ايه قطر. بس ما شاء الله نحن بدنا وحدة ثانية حبيبي. بطلوا. هاي وين؟ هذه إلى جدة. هاي لا وين؟ وين عم تقرا هون؟ ما عم بقدر. مكتوب هون. اي والله هاي I think مالي، هاي مالديف. مالديفز. هون عندك يا طويل العمر. هون يا طويل العمر. هاي العمر هون شو؟ ما بعرف والله. من دوحة لل Jordan. هاي كمان ما شاء الله كم وحدة مسافرين، كم مرة سافرنا على جدة. هاي هاي دوحة، هاي جدة. هاي شو؟ هاي جدة, جدة. وين مكتوب؟ دبي. هاي هاي وين؟ جدة, جدة. okay اكتشفت اني ما بعرف اقرا ticket الطيارة. هذه الى الدوحة، وهاي ما دخلها. هاي شو؟ هاي شو؟ هاي ديك. okay هاي Royal Caribbean، السفينة الأولى. بس wait، في هدول الصغار، في عنا هدول. هاي السفينة الأولى، هاي أكبر سفينة بالعالم. okay هدول بطاقات كاملة إلهم. هاي لندن. وهي بطاقة كمان ثالثة. دخلها. وهاي وقت رحنا على النرويج، وقت رحنا على مكان ثلجي، هدول كان بهالسفينة. والله حلوة. It's so cute. حلوة حلوة حلوة. وجبت وحده عليها map مشان انه يبين انه سفر you know? ايه nice. Babe, are we gonna travel the world together? Like and subscribe. Okay، انا صار لي ساعة I'm being cute وهذا الانسان ما عم يعبرني. ليه؟ فانت هلا دمرت لحظة cute كثير، شكرا لك. يا انت مبلول. شو قصدك؟ واذا مبلول؟ هلا فكروني عملتها تحتي، قولي له اشرحي له شو مبلول. انا نزلت لهم شو صار. اه صح. روح احضروا فيديو اليوتيوب. نزل؟ لا حينزل كمان شوي. Okay wait, you wanna do the honors? يلا انت اثنين وانا ثلاثة. 1 2 هاي 1. هدول بدي اياهم يكونوا in front. ايه انا كمان. ما شاء الله بحس مرتي ذكية. إيه. Yay! بيخربوا بيخربوا. بيخربوا. بيتعوجوا. ما بيتعوجوا ولا شيء. يعني بيزعلوا بعدين، بيوقعوا الحروف. ممكن بعدين مثلا مالديفز تفوت مع قطر، تسافر أبصر لوين. تلخبط الدنيا. Okay، وهيك نكون جمعنا وحطينا كل الاماكن اللي سافرنا فيها من اول ما نحن تزوجنا. قد ايه cute. هاي وين نحطها؟ تنحط بمكان. لازم نعلقها بشيء. لا مو نعلقها، بدنا نحط هيك بشي مكان. ايه. Okay؟ بس يجهز البيت. بس يجهز البيت رح نحط، رح نختار وين نحط هذا المكان. Yup. هذا المكان، هذا الشيء.